السلام عليكم محبي ومتتبعي القناة ديالي، مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. اليوم غنصيب معكم واحد الوصفة كتجي خطيرة صراحة، وانا تنعتمد عليها بزاف لوليداتي، اللي هي العسل والسانوج، خصوصا الناس اللي عندهم المناعة ديالهم قليلة والناس اللي فيهم ديال الكحبة الخاوية. حنا كاملين كنعرفوا ديك الكحبة الخاوية، الواحد عرفتي كيبقى يكحب حتى كيولي كيحس بالضلوع ديالو تيضرو وكيعقرو، وحاشاكم كاع داكشي اللي في الامعاء ديالو تيحطو. صراحه هاد الخليط هذا راه رائع بزاف، وجربوه وما غتندموش. انا هاد الخليط كنعتمد عليه لولادي، خصوصا ولدي كتجي الكحبه بزاف وتنديرو ليه. انا غير تنصايبو كيفرح صراحه، كيفرح ملي كنصايبو حتى هو فيه العسل وحلو. يعني تقدري تعطيه لوليداتك، يعني الولاد انا عارفين الولاد ما كيبغوش ياكلوا اي حاجه، ولكن السانوج مع العسل غادي يعجبهم وغادي ياكلوا. بسم الله على بركه الله، نبداو في الوصفه. انتم كتشوفوا معايا عندي زلافه ديال السانوج اللي نظفتها، واخا كيبان لكم دوك الحبيبات اللي بايضين في السانوج هادوك راه غير الزعتر. يعني انا مني شريت السانوج لقيت فيه الزعتر، ما بغيتش نحيدو حتى الزعتر زوين. انا خليت الزعتر في السانوج. يعني احنا ما غاديش ندير هاد الزلافه كامله، غير كنوريكم هادو هما الحبيبات ديال السانوج، حيت كاين السانوج هذا وكاين واحد اخر اللي كيجي من السعوديه. لا ما تستعملوش هذاك، استعملوا هذا اللي كنوريكم دابا في الفيديو، والعسل الحر. الله يخليكم ما تستعملوش العسل المصنع، يعني العسل اللي كنشروه من الحانوت اللي في السطيلات ولا في المحلات التجاريه. لا، استعملوا العسل الحر، ومن الاحسن تكونوا تاخذوه من عند شي واحد اللي ثقه، حيتاش يعني اللي العسل اللي النحل متغدى على الورد ولا على الشجر ولا على شي حاجه. حيت كاينين بعض الناس الله يهديهم تيعطيوهم السكر ولا تيعطيوهم السنيده كيعطيوه النحل، يعني هذاك ما بقاش حر. هذاك غير راه النحل غير تغدى من السكر، ما بقاش حر. يعني حاولوا تاخذوه من عند شي واحد ثقه، هو اللي تقدروا تستعملوه اليوم. دابا غندير السانوج ديالي يطحن، خاصو يطحن مزيان. ماشي مشكل، هو كيكون في شويه مار، ولكن ملي غديريه مع العسل غادي يولي حلو. يعني غير خاصك غير تخلطيه مزيان. دابا انا غنخدم الماكينه وغادي نطحنو، وغادي نوريكم كيفاش خاصو يكون دابا بعد ما طحنتو شوفوا كيفاش خاصو يكون. يعني تحاولي شويه تسحقيه يكون بحال هكا، هذا هو الشكل ديالو. صافي من بعد غديريه في شي جبانيه ولا شي طاسه ولا شي حاجه فاش تخلطي. انا ما غاديش ندير هذه الكميه كامله، غادي ندير غير القياس اللي غادي ياكلو. وهذا غنديرو في شي صوبيره ولا شي حاجه تكون تسد، وغنسد عليه. فيما تكمل لي انا ديك الكميه ديال العسل والسانوج غادي نزيد. انا ما بغيتش نخلطو كامل مره واحده. شفتوا كيفاش خصو يكون؟ انا قربت لكم الكاميرا باش تشوفوا. يعني انا شحال طحنته، شحال القياس باش طحنته. هي صراحه السانوج راه عنده فوائد كثيره الصراحه للذات ديالنا. القياس ديال العسل درت تقريبا شي 3 ولا 4 المعالق كبار ديال العسل، ودرت معلقه كبيره ديال السانوج. تزيدوا كتزيدوا مو قياسكم. صافي انا غير معلقه تقريبا عامره، وخا زدت داك شويه ولكن تقريبا تكون معلقه كبيره عامره. تخلطيه مزيان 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 تتحسي بداك السانوج دخل مزيان في داك العسل. صافي وتديريه في شي قرعه ولا ديريه في شي سوبيره ولا شي حاجه، وتخليه ياكل معلقه في الصباح ومعلقه في الليل من يبغي ينعس. انا بعد ما خلطته مزيان درتو في هاد القرعه ديال القهوه سريعه الذوبان اللي كتسد مزيان. هاد القرعه باحكام انه ما يدخل ليها لا برد لا والو. من الاحسن شوفي شي قرعه بحال هكا وديريه فيها. انا كنعطي لولدي معلقه صغيره في الليل ومعلقه صغيره في الصباح. يعني واحد كبير يقدر ياخذ معلقه كبيره. من الاحسن ما ياخذهاش ويشرب موراها الماء، يعني يشربها وحده في الليل قبل ما ينعس. صافي ملي يتعشى ويسالي يشربها وينعس، ياكلها وينعس. وفي الصباح
من بعد الفطور، بعد ما يفطر ياخذ وحده صافي ويدور، ما يشربش مولاها الماء من الاحسن. يعني صراحه هاد المزيج راه زوين وزوين بزاف. وهذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال الاستحسان ديالكم. موعدنا في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.